حبه مفقوده، من المغزى تاعها من المراة الجزائريه، الزين، تحكي على الزين تاع المراة الجزائرية العربية عامه. هذه. لا لا لا، علاش خيرت الكلمة هذه؟ انا عارف ان الموضوع يحكي على المراة الجزائريه. كنت جايز سمعتها، جات في ودني، قالوا حبه مفقوده، لفتها، حطيتها، درت منها اغنيه. واش تقول كلماتها؟ الجمهور. تقول كلماتها؟ حبه مفقودة انتيا ملي شفتك في شلوق، ماشي زين قاوريه d'origine عربيه. الله الله. d'origine عربية يعني من اصل عربي. عربية اصليه. زين العرب. زين العربي الاصيل. هذا اللي نقولوا له احنا هنا في الجزائر franco-arabe، يعني شوية كلام عربي وشوية كلام فرنسي.